ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كلمة بعنوان التوبة الصادقة. يقول الله سبحانه وتعالى عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهو القدوة وهو الأسوة: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. ولذلك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قدوتنا في كل شيء، قدوتنا في التعامل مع أنفسنا، وقدوتنا في التعامل مع الله تبارك وتعالى، قدوتنا في التعامل مع الناس، مع الجيران، مع الأسرة، مع الزوجة، مع الأولاد، في كل مناحي الحياة قدوتنا في ذلك رسولنا صلى الله عليه وسلم. ولذلك لا يستغرب أحد عندما نتحدث عن التوبة. قد يقول قائل: أنا مصلي وصائم وطائع ومسلم والحمد لله، فهل نحتاج إلى التوبة؟ أقول لك: سبقنا إلى ذلك قدوتنا وأسوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي أخبر عن نفسه عليه الصلاة والسلام يقول: والله إني لأتوب إلى الله سبحانه وتعالى وأستغفره في اليوم 70 مرة، وفي رواية 100 مرة، صلى الله عليه وسلم، مع أنه غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر صلى الله عليه وسلم، لكنه يعلم أن الإنسان يقع في الخطأ، يقع في الذنب، يقع في المعصية، فهو يتوب صلى الله عليه وسلم حتى يعلمنا عليه الصلاة والسلام أن التوبة مستمرة، وأن الإنسان مستمر في التوبة والعودة والأوبة إلى الله تبارك وتعالى في كل وقت وفي كل حين. تلقى الله سبحانه وتعالى وأنت تائبا مؤمنا عابدا لله تبارك وتعالى. ولذلك الله سبحانه وتعالى يدعونا فيقول: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عودوا إلى الله، توبوا إلى الله، استغفروا الله. ويقول الله سبحانه وتعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون، تفوزون في الدنيا وفي الآخرة، في الدنيا سعادة وفي الآخرة سعادة، في جنة عرضها السماوات والأرض. ويقول الله سبحانه وتعالى عن أصحاب العقول وأصحاب الأفئدة وأصحاب الإيمان، والذين هم يتعلقون بالله تبارك وتعالى: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. ما يصرون على المعصية أبدا، إنما يتوبون، يقعون في المعصية فيتوبون إلى الله تبارك وتعالى ويعودون إلى الله سبحانه وتعالى جل في علاه. ولذلك أيها الأحبة، كانت حياة النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة الكرام كانوا يعيشون بين الخوف والرجاء وبين محبة الله تبارك وتعالى، فيعودون إلى الله عز وجل ويستغفرونه ويتوبون إليه في كل وقت وفي كل حين. بل النبي صلى الله عليه وسلم شرع لنا أذكار الصباح وأذكار المساء التي نقول في الصباح 100 مرة: أستغفر الله وأتوب إليه، وفي المساء أقول: أستغفر الله وأتوب إليه 100 مرة، مشروعة عن النبي صلى الله عليه وسلم، حتى نعود إلى الله تبارك وتعالى ويلقى الله العبد المسلم المؤمن وهو تائب، وهو آيب إلى الله تبارك وتعالى في كل وقت وفي كل حين. أيها الأحبة، جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالت: يا رسول الله، أصبت حدا فطهرني. تقول: أنا وقعت في ذنب فطهرني. تطهيرا ماذا؟ بحد من حدود الله تبارك وتعالى. فأعرض عنها النبي عليه الصلاة والسلام واتجه يمينا ثم اتجه يسارا
ثم ابتعد عنها لعلها تذهب، لعلها تتوب، بينها وبين الله عز وجل. قالت: يا رسول الله، أتريد أن تردني كما رددت ماعزا؟ والله يا رسول الله إني حبلى من الزنا. جاءت معترفة للنبي صلى الله عليه وسلم والصحابة ينظرون. النبي عليه الصلاة والسلام يريد أن ترجع ولا تعترف أمامه وتذهب وتتوب فيما بينها وبين الله تبارك وتعالى، فرفضت. قال: اذهبي فإذا وضعتيه فتعالي. يبغى يعطيها فرصة لعلها تذهب وتتوب، وإذا شافت الطفل وولدت وشافت هذا الطفل بين يديها لعلها أن تتوب وتترك هذا الاعتراف. فجاءت بعد 9 أشهر وولدها في كوفلة في خرقة، ثم قالت: يا رسول الله، ها أنا ذا قد وضعته. لكن حرارة الذنب، حرارة المعصية لم تتركها أبدا، مع أنها حملته 9 أشهر ثم وضعته ثم رأته بين يديها وقالت: لا بد أن تقيم عليه الحد. فجاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: ارجعي فارضعيه 2 فإذا أرضعتيه فتعالي. فجلست 2 وكذلك لم تصبر، أحرقتها المعصية، أحرقها الذنب. فرجعت بعد 2 وفي ولدها في يده كسرة من خبز، دليل على أنه خلاص ما عاد يعتمد عليها. قالت: يا رسول الله، أقم علي الحد. أعطاها فرصة وفرصة وفرصة، ولكن القلب أحرق قلبها، الذنب أحرق قلبها، فعادت إلى النبي صلى الله عليه وسلم تريد إقامة الحد. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم هذا الطفل ودفعه إلى أحد المسلمين، ثم قال: احفروا لها. فحفروا لها إلى نصف صدرها ثم رموها بالحجارة حتى ماتت. حد من حدود الله عز وجل. ولذلك أيها الأحبة، من وقع في معصية بينه وبين الله عز وجل لا يذهب لأحد ولا للمحكمة ولا لفلان ولا لفلان. تب بينك وبين الله عز وجل، تب بينك وبين الله عز وجل، لأن الله سبحانه وتعالى هو الغفور الرحيم. لكن هذه المرأة كانت شجاعة وكانت أحرقها الذنب، فقالت: لا بد أن يطهرني، ولا يطهرني إلا حد من حدود الله سبحانه وتعالى. فرماها النبي صلى الله عليه وسلم ورماها خالد بحجر، فجاء دم على وجه خالد فسبها. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تسبها، فوالله لقد تابت توبة لو وزعت على أهل المدينة لوسعتهم. دخلت الجنة وهي زانية، لكن أقيم عليها الحد فطهرها هذا الحد، فغسلوها وكفنوها وصلى عليها النبي صلى الله عليه وسلم. إذن أيها الأحبة، لا بد أن نتوب إلى الله عز وجل، ولا بد أن نعود إلى الله تبارك وتعالى، فكلنا أصحاب خطأ وأصحاب ذنب ونقع فيه في الصباح وفي المساء، لكن النبي صلى الله عليه وسلم جعل لنا مخرجا، وهو أن نتوب وأن نعود إلى الله سبحانه وتعالى في كل وقت وفي كل حين. أيها الأحبة، جاء رجل إلى الفضيل بن عياض فقال: يا إمام، لقد أسرفت على نفسي بالمعاصي، ولا تركت معصية إلا وقعت فيها، أريد أن أتوب، ذكرني، حاول أن تبعدني عن هذه المعاصي. فقال: اسمع. قال: تفضل. قال: إذا أردت أن تعصي الله سبحانه وتعالى فلا تأكل من رزقه. قال: من أين نأكل؟ ما معي إلا رزق الله. قال: كيف تعصي الله وتأكل من رزقه؟ قال: هات الثانية. قال: إذا أردت أن تعصي الله فلا تعصيه في أرضه. فين يعصيه؟ ما معنا إلا أرض الله عز وجل، نعصي الله سبحانه وتعالى. قال: هذه أشد من الأولى، كيف آكل وكيف أعصي الله في غير أرضه؟ ما فيه إلا أرض الله سبحانه وتعالى. قال: هات الثالثة.
قال الثالثة: إذا أردت أن تعصي الله فاعص الله في مكان لا يراك فيه أحد. قال: وأين أذهب من الله؟ وأين أذهب من عين الله سبحانه وتعالى؟ قال: هات الرابعة. قال: إذا جاءك ملك الموت لقبض روحك فامتنع منه. قال: ما بيتركني، خلاص جاء الأمر من الله عز وجل بقبض روحي. قال: إذن قال: هات الخامسة. قال: إذا جاءت زبانية العذاب ويريدون أن يأخذونك إلى النار فلا ترافقهم. قال: لن يتركونني ولن يدعوني. قال: كيف تأكل من رزق الله وتعصيه؟ وكيف تعصيه في أرضه؟ وكيف تعصيه وهو يراك؟ وكيف لا تستطيع أن تمتنع من ملك الموت أن يقبض روحك؟ وكيف تمتنع من ملائكة أو يعني من ملائكة النار أن يأخذوك إلى النار؟ قال: تبت إلى الله عز وجل، أتوب إلى الله وأستغفره. ولذلك أيها الأحبة كل أحد منا يطبق هذه الأمور على نفسه. أخيرا أيها الأحبة، هناك شروط للتوبة. من أراد أن يتوب إلى الله عز وجل، وكلنا ذلك الرجل، كلنا. أولا الإخلاص لله عز وجل في التوبة. أخلص النية لله عز وجل وكن تائبا لله تبارك وتعالى، لا لفلان ولا لفلان ولا لأب ولا لأخ ولا لمجتمع، إنما التوبة تكون لله تبارك وتعالى. الأمر الثاني أيها الأحبة الإقلاع عن الذنب، أن تقلع عن الذنب. قد يقول أحد: والله أنا أقلع وأعود، أقلع وأعود. أقول لك: لو وقعت في الذنب 1000 مرة فتب إلى الله عز وجل 1000 مرة. كن تائبا وعائدا إلى الله عز وجل. هناك الإقلاع عن الذنب بأمرين: الأمر الأول ما بينك وبين الله، استغفر الله وتب إليه. الأمر الثاني في هذا في الإقلاع: إذا كان هناك مظلمة عندك، أخذت على واحد فلوس، أو أخذت عليه متر من الأرض، أو أخذت عليه شعيبة ماء مجرى، أو أخذت عليه سيارة، فليس لها توبة إلا أن تعيد هذا الأمر له، وإلا سيأخذها بين يدي الله عز وجل يوم القيامة ليست لا سيارة ولا أموال ولا عماير ولا متر، سيأخذها حسنات يوم القيامة من حسناتك التي جمعتها. فإن فنيت حسناتك أخذ من سيئاته فطرحت على البعيد فطرح في النار. الأمر الآخر من الشروط الندم. الإنسان إذا وقع في معصية يندم، مثل ما ندمت هذه المرأة، ندمت ندما شديدا لأنها وقعت في المعصية، وما رأت تطهيرا لها إلا بإقامة الحد عليها من أشد الحدود في كتاب الله عز وجل حد الرجم، ولكنها تحملته لأنها تعلم أن بعد هذه الدنيا جنة أو نار. أيضا من الشروط أيها الأحبة العزم على ألا تعود، أن تعزم على ألا تعود. ذكرت لكم أن كلنا نعزم على ألا نعود ونعود، لكن ما هو الحل؟ تب مرة أخرى ومرة ثالثة ومرة رابعة حتى تلقى الله تائبا. آخر الشروط أن تكون في زمن الإمهال، يعني لا تقوم الساعة وأنت لم تتب، هذه وحدها، لكنها الله أعلم ندرك الساعة ولا لا. لكن النقطة الثانية الغرغرة، إذا وصلت الروح الحلقوم ما عاد تقبل التوبة. تب قبل أن تموت، ما ندري متى ننتقل إلى الله سبحانه وتعالى، ولذلك الإنسان يتوب قبل أن يأتيه ملك الموت فيقبض روحه. ماذا فعل فرعون عندما غرق؟ قال: الآن أتوب، ما عاد ينفع، خلاص غرق، انتهى الموضوع، ما عاد ينفع. إذن لا بد أن نتوب في زمن الإمهال، وأنا بصحة وأنا بعافية وأنا أطلع وأنا أنزل أتوب إلى الله تبارك وتعالى وأعود إلى الله عز وجل. نقتدي بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان يتوب في اليوم أكثر من 100 مرة بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من التائبين، وأن يجعلنا وإياكم من المتطهرين. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. من هم التوابين؟
من هم التوابون؟ بصيغة المبالغة الذين يستمرون في التوبة 24 ساعة وهم تائبون إلى الله سبحانه وتعالى، عائدون إلى الله عز وجل، يستغفرون الله سبحانه وتعالى. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.